السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات سلسلة لقاء مع الموجه. الحلقة اليوم إن شاء الله تعالى غادي نحاول أن نسلط الضوء على المدرسة العليا للتكنولوجيا OST الصويرة، واحد ليكول اللي تابعة لجامعة القاضي عياض بمراكش. غادي تحاول إيمان حقي أنها تعطيكم مجموعة ديال المعلومات بخصوص هذه المدرسة، طريقة الانتقاء وكذلك معايير الانتقاء وشروط الترشيح، بالإضافة كذلك إلى مجموعة ديال المعلومات الأخرى اللي خاصكم أنكم تعرفوها إلى بغيتو تدخلوا لهذه المدرسة. نخليكم مع إيمان باش أنها تقرب منكم الصورة. Bonjour, je me présente, Iman Haqi, étudiante en énergie renouvelable à l'EST ou bien l'école supérieure technologie تساويرة. قبل ما نبداو كنبغي نشكر الاستاذ سعيد العبيوي على الاستضافه ديالو في هذا البرنامج رونكونتر افيك لو كونسيي. في ليكول كتقدم لكم فورماسيون ديال 2 ans. Première année تيكون ان ترون كومون et deuxième année la spécialité هنا تدخل للدومين اللي درتو. في البروميير اني لا فان ديالو تيكون عندكم ان ستاج دوبسيرفاسيون لا ديوري ديالو ان موا. في لا فان ديال دوزيام اني تيكون عندكم c'est-à-dire le dernier semestre تيكون عندكم ان بروجي دو فان ديتود اللي تيكون en parallèle مع لي كور. et في لو موا 4 et 5 عندكم ان ستاج دو فان ديتود لا ديوري ديالو 2 موا. لا توتاليتي دو سيمستر هما 4 سيمستر. من بعد ما كتكمل هاد الفورماسيون لو اس تي كتعطيك ان ديبلوم يونيفرسيتير تكنولوجي او ما يصطلح عليه دي يو تي. هاد لو ديبلوم تيخولك بانك يا اما تكمل اون ليسونس بروفيسيونيل في ليكول نيت ليكول سوبيريور تكنولوجي دي الصويره او بيان تكمل لي زيتود ديالك على برا او بيان ولوج سوق الشغل. ليكول سوبيريور تكنولوجي فيها 4 فيليير et 5 licences. Les 4 filières فيها technique de management, gestion des organisations et destinations touristiques, génie informatique et les énergies renouvelables. بالنسبة les licences professionnelles اللي كاينين في l'école, modélisation et gestion d'environnement, énergie renouvelable et développement durable, ingénieur des systèmes informatiques et logiciels, management de tourisme, management bancaire et financier. طريقة الولوج لو اس تي كتكون في لو موا 5 et 6 كتبدا لانسكريبسيون اون لين، سيتادير كتدخل السيت ديال القاضي عياض، كتدخل لي زانفورماسيون ديالك وكتختار لي فيليير اللي بغيتي تدخل لهم على حساب الفيليير انت اللي داير في الباكالوريا. من بعد في شهر 7 و 8 كيبدا لافيشاج ديال لي ليست سوا برينسيبال اي داتونت. في هاد لي ليست اون فوا ليليف كيلقى السميه ديالو كيحاول يجمع لو دوسي ديالو اللي تيكون هاد لو دوسي تيكون مجموع، غتلقى لي كومبوزون ديالو كاملين في لو سيت ديال لو اس تي. كتحاول تجمع لو دوسي ديالك اي ابري بلوس الباك اوريجينال اي ابري كتمشي تقيد في لو اس تي باش كتكونفيرمي البريزونس ديالك. المدرسه العليا للتكنولوجيا بالصويره كتعتمد على بري سيليكسيون، c'est-à-dire 75% وطني 25% جهوي. الشعب اللي عندها الحق لاكسي لكاع لي فيليير هما علوم فيزيائيه، علوم الحياه والارض، وعلوم رياضيه. بالنسبه للجيني انفورماتيك لو سي ديال علوم رياضيه هو 11 اي اس في تي وعلوم فيزيائيه 13. بالنسبه للزينيرجي رونوفلابل لو سي علوم رياضيه هو 12 اي علوم فيزيائيه و اس في تي
13. Gestion des organisations et destinations touristiques. Le seuil هو 10 ونص حتى 11. Les techniques de management, les élèves de l'économie, كتكون le seuil 12. بالنسبة للليسونس بروفيسيونيل كاع طلبة لي باك بلس 2 عندكم الحق الولوج لي ليسونس بروفيسيونيل في ليكول à partir de 12. كيف ما سبق في الاول قلت لكم انني طالبه بالطاقات المتجدده بلو اس تي او. اليوم غادي نهضر على فيليير دي زينيرجي رينوفلابل في لو اس تي او ان شاء الله. كنا كنعرفوا بان لوغيزون 2020 ان شاء الله 40% من انتاج الطاقه الكهربائيه غادي يكون المصدر ديالها الطاقات المتجدده. هادشي راجع جوج ديال الاسباب. اولا ان المغرب كيستورد الطاقه الكهربائيه ديالو من الخارج وهادشي مكلف بزاف. زائد كيتم استغلال هاد الطاقات المتجدده في اطار الحفاظ على البيئه. لي زينيرجي رينوفلابل في لو اس تي او. فاش كنهضروا على لي زينيرجي رينوفلابل اون بارل بلوتو سور لو ريسورس رينوفلابل بحال الشمس، الريح، الماء ايتترا. لا فورماسيون دي زينيرجي رينوفلابل بحال كاع لي فورماسيون في لو اس تي او فيها 2 ans دو فورماسيون. البروميير اني تيكون عندنا ان ترون كومون. في هاد البروميير اني كتقراو كاع لي ماتير دو باز بحال thermodynamique, mécanique de poids, électricité 1, électricité 2, الماتيماتيك. هادشي كامل كيعاونكم باش تولي عندكم اون باز في لو دومين. لافونتاج ديال هاد لا فورماسيون هي كاع لي ديسيبلين كتقراهم من كوتي تيرميك لكوتي الكتريك. بالنسبه للدوزيام اني، في الدوزيام اني هنا كتدخلوا لو دومين c'est-à-dire كتقراو l'énergie photovoltaïque, l'énergie éolienne, l'électrotechnique, l'électronique de puissance. هاد كاع لي ماتير كي renforcent la formation des énergies renouvelables. ندوزو دابا لي ستاج. لي ستاج يكون عندكم في لا فان ديال البروميير اني ان ستاج d'initiation لا دوري ديالو 1 mois. هنا صراحه كتدخلوا لو دومين كتعرفوا لو دومين واخا لا بروميير فوا كدوزو ان ستاج مي جوست دوبسيرفاسيون كتوبزيرفي شنو كاين في الدومين كتعرف على لي ماتيريال اللي كاينين في لونتربريز اللي كدوز فيها. بالنسبه للبروجي دو فان ديتود تيكون في الاس 4 تيكون اون باراليل مع لي كور كيف ما قلت في الاول. هاد البروجي كتختاروا في ان تيم شي انكادري ان بروف. بالنسبه للستاج دو فان ديتود، هاد لو ستاج دو فان ديتود لا دوري ديالو 2 mois. هنا تيخاص الخدمه في لو ستاج، يعني كتخرج لي شونتيي كتحاول تخدم دي تريك هكا اللي تيعاونوك باش تصايب ان رابور ديالك في كونسيرنون لونتربريز اي كونسيرنون السوجي اللي اختاريتي في لونتربريز. اضافه للبارتي تيوريك كاين لا بارتي براتيك سيتادير لي طرافو براتيك اللي كنديرو في ليكول. الحمد لله ليكول سوبيريور تكنولوجي مجهزه بدي ماتيريال اللي باقيين جداد بحال لي سيستيم فوتوفولتايك، الدومين ديال الالكتريسيتي، ميكانيك دو بوين، لي سيستيم ايولين، لي سيستيم هيبريد. هاد لي طرافو براتيك ما تيعاونوك ما تبقاش غير لي توجور لا بارتي تيوريك. كتكملوا لا فورماسيون دي زينيرجي رينوفلابل كتشدوا ان ديبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي. هاد الدبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي الا كنتو جايبين ابارتير دو 14 عندكم الحق تدخلوا لي زيكول دانجينيور تكملوا ان سيكل دانجينيور بحال لانسام لانسيت في لا ديسيبلين دي زينيرجي رينوفلابل او بيان جيني الكتريك ايتترا. ولا كنتو جايبين قل من الرطاس عندكم الحق في ليسونس بروفيسيونيل سواء تكملوها في ليكول ولا على الاكستيريور. اون جينيرال عندكم الحق اون بليس تكملوا ليسونس فوندامونتال سيتادير ليسونس ماستر دكتوراه ان شاء الله. كاين دي بورس على الاكستيريور الحمد لله ليكول
سوبر تكنولوجي تابعه للقاضي عياض، عندها شراكات مع دي زونيفرسيتي خارج المغرب. هادو تيعاونوك انك تكمل قرايتك، تقرا اون ليسونس و بيان ماستر ا ليترونجي. الا بغيتي تكمل لي زيتود ديالك عندك الحق ولوج سوق الشغل. هنا كتخدم بان سالير دو باز 3000 نورمالمون 3000 حتى 3500 درهم. اللي عندنا في ليكول سوبر تكنولوجي ديال الصاويره هما لي زاكتيفيتي بارانيفرسيتير. هاد لي زاكتيفيتي تيعاونوك بزاف باش ترونفورسي البيرسوناليتي ديالك، سيتادير ديفلوبمون بيرسونيل. كتحاول تخدم على راسك، حيت الا بقيتي غير انتريسي في القرايه ما كانوش عندك دي زوطخ كومبيتونس راه ما تقدر دير والو. سي بور سا ضروري ليليف فاش كيجي ليكول خاصو يتانتيغرا في دي كلوب باش يرونفورسي البيرسوناليتي ديالو. اون بليس دو سا كنخدموا على دي تيم سوليداريتي، بابليك سبيكين، دي ديبا ايتترا. النصائح اللي كنبغي نقدم لي زيليف مقبلين على اجتياز امتحان البكالوريا، اول حاجه الله يوفقكم. الحاجه اللي كنبغي ننصحكم بها بزاف ما تبقاوش ليميتي في شوا واحد. باغ اكزومبل اليف باغي الميديسين غادي يدفع غير الميديسين بوحدها، نو، حاول تدفع كاع لي زيكول كاع لي ديسيبلين، ما تبقاش ليميتي في حاجه وحده. الا ما تقبلتيش داكشي اللي بغيتو سي با لا فان دي موند. كاين بزاف ديال لا ديسيبلين اللي تقدروا تعطيو فيهم اكثر، واخا كتحسوا براسكم ما تقدروا ديروا فيهم والو، ولكن ممكن ديروا فيهم بزاف. سلسلة لقاء مع الموجه مع سعيد العبيوي. الحلقه قربت تسالي، ما سخيتش بكم بزاف. كنبغي نشكر مره اخرى استاذ سعيد العبيوي على هاد لا سيري بزاف، حيت حنا عندنا صراحه ازمه توجيه. كنبغي نشكرو بزاف على هاد الانيشيتيف اللي تيدير. ومن هاد المنبر كنبغي نشكر لادمينستراسيون دو ليكول سوبيريور تكنولوجي بليس لي بروفيسور دو ليكول، خاصة لي بروفيسور ديال لا فيليير دي زينيرجي رونوفلابل et les étudiants des énergies renouvelables et l'école supérieure de technologie.